السلام عليكم أينما كنتم. الحسام للاستثمار العقاري يحدثكم من أرض عروس البحر، وبيقدم كالعادة أرقى مفاجآت كورنيش اسكندرية، بونبونات اسكندرية بجد، وفي أرقى مكان على الكورنيش كمان. ستانلي 140 متر، الدور العاشر، مرخصة ومسجله شهر عقاري، وكامله المرافق. طبعا مش الدور الأخير، و3 اسانسير، غرفتين على البحر مباشرة بفيو بانورامي مباشر للبحر، منهم غرفة ماستر وريسبشن على البحر مباشرة، 2 حمام وامريكان كيتشن. اي مكان في الشقة حرفيا انت جوه البحر. روعة سكن واستثمار ورقي. لمزيد من الاستفسارات ممكن الاتصال او التواصل واتساب. عندك شقة للبيع او الايجار، كلمنا هنساعدك في اسرع وقت. ما تنساش الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، لايك للفيديو ليصلك جديد عرضنا باستمرار. وللعلم اليوتيوب بيعتبر انك مش مهتم بنوعية الفيديوهات دي في حالة انك ما اشتركتش او ما عملتش لايك للفيديو، وممكن يمنع عروضنا انها توصل لك مرة تانية. واكيد متابعتك مهمة بالنسبة لنا، واسيبكم مع بقية الفيديو.